اهلا بيكم. هكلمكم المره دي مش عن حاجه طبيه. في الفيديو ده هقول لكم على بعض الحاجات كده اثرت فيا انا شخصيا. ايه اللي حصل بقى امبارح؟ اللي حصل امبارح ان احنا كنا قاعدين في جروب كده، وجروب اغلبنا ناس ما تعرفش بعض. بس الجروب ده كان فيه محاضر، والمحاضر ده كان بيشرح لنا حاجه معينه. المهم اللي حصل ايه اللي اثر فيا، واللي بناء عليه عايزه اقول لكم نصيحه ولو بسيطه ويا ريت الكل ينفذها. اللي حصل ان احنا كانت من ضمن اللي قاعدين معانا واحده، طبعا انا معرفهاش خالص، واحده كانت مليانه شويه، وزنها زايد حبه، وزنها فوق ال 100 كيلو. انا عايزه اقول لكل واحده وزنها عالي، انت جميله مهما كان شكلك، مهما كان وزنك. عايزه تخسي مش عايزه تخسي دي حريه شخصيه ليكي، لكن انت لما تلاقي ان وزنك العالي ده ابتدى ياثر على صحتك، فارجوكي ابتدي نزلي من وزنك علشانك انت مش علشان الناس. اللي حصل ايه؟ ان المحاضر رغم ان هو شخصيه فضيله جدا جدا جدا، ويعتبر اب روحي لينا كلنا، قال لها قصادنا كلنا ما تخسي بقى شويه بدل ما انت مليانه قوي كده، هو انت مش خايفه على صحتك؟ انا مش هقول لكم ان الموقف ده اثر فيها قد ايه. هي زعلت جدا جدا وحاولت تكتم دموعها على قد ما تقدر، لكن في الاخر دموعها انهارت ومشيت وسابت اللقاء ده من كتر العياط. هي ما قدرتش تمسك نفسها ان هو احرجها. انا كمان ما قلتش الكلام بالتفصيل اللي هو قاله لها، لكن انا عايزه اقول ايه، لو سمحتوا يا جماعه اللي يحب ينصح حد ياخده كده على جنب. انا بحبك جدا جدا، بس جايه انصحك واقول لك كذا كذا. طيب عايزه اقول حاجه تانية، انت كشخص لو اتحطيت في نفس ظروف الشخص التاني اللي انت بتنصحه، لو اتحطيت في نفس ظروفه ونفس البيئه اللي هو فيها ونفس الاكل اللي بيتحط له على طول، اللي عايزه اقوله ان هي كمان واحده جيناتيكالي وزنها زايد، يعني هي وزنها زايد وراثه من الاب او الام او خلافه، وهي حاولت تبرر ده للمحاضر بكده ده وراثه، بس في الاخر هو غلبها في الكلام. بعيدا عن كده بقى مش هتتطرق في الموضوع اكتر من كده. زي ما انا قلت، لما تعوز تنصح حد انصحه على جنب، ده رقم واحد. رقم اتنين، خلي بالك وانت بتنصحه انك انت لو اتحطيت في نفس ظروفه بالظبط ونفس البيئه اللي حواليه ونفس الجينات بتاعته ونفس كل حاجه، مش بعيد تكون اسوأ منه. سواء بقى انت بتتنمر عليه، سواء زياده وزن او نحافه او غيره او في اي حاجه في شكله، انت لو اتحطيت في نفس الظروف بالظبط ونفس البيئه اللي هو اتحط فيها ونفس الاكل اللي بيتحط لك ونفس الشغل ونفس الضغط العصبي ونفس كل ده، مش بعيد تطلع اسوأ من الشخص اللي قصادك. فلو سمحت لما تيجي تنصح حد انصحه بالراحه، انصحه وانت حاطط نفسك مكانه، انصحه وانت فعلا قلبك عليه وانت خايف عليه وعلى صحته، ويا ريت النصيحه تكون على جنب. اتمنى الفيديو ده ما يضايقكمش، بس انا كان نفسي اوصل المسج دي لكل حد اعرفه. شكرا واشوفكم على خير الفيديو الجاي.